وحده لا شريك له ولا مقابل له ولا مناظر له ولا معاوي له ولا معامر له ولا منزر له ولا ولد جلد نزب عزب جذب له ولا كيت زيت جيت هيت حد جد ند حذب له ثم نشهد أن لا إله إلا الله من يعبد أو يتبرك أو يستنير أو يستمد من قبر أو شجر أو هذر أو نظم أو خوخة أو كباب أو باب أو قطبة من ولي نبي جزي سواء كان من نبي يدوي سني وشيعي وبدعي ورزوي ونظمي وآل وجال وبال ثم نشهد أن لا إله إلا الله سبحان الله وحده لا شريك له من يعبد القبر أو يظم أو نظم أو وزم سواء كان المعبود نبيا هبيا تكيا رزيا سديا شزيا سواء كان المدعو نظب ذا قبر ذا هجر ذا نظم ذا علم ذا علم ذا سلم ذا قلم ذا عزم ذا أدي صيد إلى سدرة المنتهى إلدى جنة المأوى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم دنا فتدلى فقرب ونظم ومظم بالفلح الأعلى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم نزل وبزل وجزل سبحان الله استغفر الله ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونشهد أن مولانا نشهد أن خليلنا نشهد أن دليلنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم